أسعد الله أوقاتكم بكل خير. أنا الدكتور مهند عبد البر، استشاري أمراض الأذن والأنف والحنجرة، حائز على شهادة البورد العربي والبورد الأوروبي ودبلوم الكلية الملكية للجراحين من بريطانيا. لدي خبرة أكثر من 25 عاما في اختصاص الأذن والأنف والحنجرة. لدي اهتمام خاص وخبرة جيدة في جراحة مناظير الأنف أو ما يسمى جراحة الجيوب التنظيرية، وذلك معالجة العديد من أمراض الأنف والجيوب ولا سيما البوليبات الأنفية أو ما يدعى لحمية الأنف، وكذلك الالتهابات المزمنة والحادة في الجيوب وجراحة القرينات الأنفية. كذلك نقوم لله الحمد بإجراء جميع العمليات الجراحية الروتينية الخاصة بالأذن والأنف والحنجرة ضمن أعلى معايير الجودة العالمية. لله الحمد لدينا خبرة واسعة في تدبير جميع أمراض الأذن والأنف والحنجرة ولا سيما أمراض الأذن الحادة والمزمنة، بما في ذلك اضطرابات التوازن أو ما يسمى الدوخة، وكذلك الطنين ونقص السمع، كذلك حساسية الأنف واضطرابات الجيوب المرافقة، الشخير ونوب توقف التنفس أثناء النوم، اضطرابات الصوت والبلع، وأورام الرأس والعنق الحميدة. أنا متواجد إن شاء الله على مدار الأسبوع في مستشفى برجيل رويال في العين في منطقة عشارج. بأمان الله ودمتم بخير.